اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان دارو مهول ما رقدشي. la maquilleuse ما تعمها فتش اللونداجي سقسي، هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوفو غاشي. صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ. مرحبا بك شيخ حسناوي في مقلب ال caméra cachée حفلة في جنازة. يعطيك الصحة خلوتنا شيخ. مليحة. fort شيخ. يعطيكم الصحة يا جماعة، بارك الله فيكم. أوه. ما توريجيسترا والو. لازم نعاودوها. أهم شيء ال moustache يا شيخنا. طالعين شوية. C'est bon la régie نعاودو. C'est bon نبداو. Oui moteur demandé. الو. 3 2 1. كريمة غنبداو اختو. عمي واش كاين؟ عمي عمي ديدي. واش بيه عمك؟ قعدي قعدي قعدي. واش بيه؟ واش بيه ريحي؟ روحي. واش بيه عمك؟ واش بيه؟ داخل. واش بيه كريمة؟ واش بيه؟ واش بيه؟ قعدها قعدها. واش بيه عمك؟ فهمينا واش كاين؟ واش بيه عمك؟ واش بيه عمك؟ واش بيه عمك؟ الله اكبر يا جماعة، راه عمها توفى هذا وين عيطوا لها في التليفون. الله يرحمه الله يرحمه. خلاص خلاص دوكا courage courage اختي courage courage اختي. الله يرحمه ويسعده. courage. خلى لكم البركة. بركة فيكم. واش بيك هكذا؟ الشيخ الحسناوي تأثر بوشاف حتى وين provoqua ه ال pianiste وقال له مسكينة ما تعمها، ويجاوبوا الشيخ. يا courage courage. انا ماذا بيا نموت غدوه. عييت عييت. انا ماذا بيا نموت غدوه. Attention. عييت. هاي يا جماعة هاي يا جماعة هاي يا جماعة، ما بقالناش بزاف. هاي هاي يا جماعة. واش بيلو؟ يا بيلو. هايا هايا on enchaîne. سجلوا بيلو. نسجلوا oui نكملوا. Bien sûr oui. مليح بيلو. Oui نكملوا نكملوا. علاه؟ نكملوا ما كان والو. تبكي واش بيك يا اخي عمها توفى ماشي بابا. نكملوها. عمها توفى يا خويا، حنا خدامين عندنا خدمة، رانا groupe. اي اختنا هذه يا بيلو. بصح رانا groupe لازم نديروا اليد في اليد باش نكملوا هذه الخدمة. نكملوا الاغنية هذه نروحوا. واش دير؟ الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. بالعقل يا بيلو بالعقل. خمم غير في روحك انت. انا خديمي كاع كيف كيف، راك خادم شحال من رفده، راك خادم شحال من رفده كدر هكذا، الشيخ في الرفده تاع الشيخ جاتك هكذا باش نكملوا منا. خلينا من ال vice خويا، جينا نخدموا هنا normalement. انا علاش نفيسو والله ما نفيسو يا بيلو. Normalement نتعاونوا اليد في اليد باش نكملوا الخدمة. مالك العاد بلي سير. راه بلونا كاع شونطي تاعهم هذا. هاي هاي يا جماعة نبداو، هاي يا جماعة نبداو. هاي يا جماعة raccord raccord maquillage دقيقة برك شوف. شوف شوف. هايا maquilleuse. والله العظيم شوف شوف. دقيقة شيخ برك نروح لك واحد. لا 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 تصبطيوني هكذا. اغنية واحدة 5 minutes 5 minutes نروحوا نعزفوا. ما جيت شوية يرحم بابك شوية تبكي هكذا. الشيخ راهو شاقي من الجاية، لازم له يسجل باش يروح. Rapide rapide هيا. تم 5 minutes. صبر يا بنتي صبر. سمحوا لي. بركة فيكم كريمة. سمح سمح. ما بقاش. شدي courage خلى لكم البركة. انا ماذا بيا نموت غدوه. يا rapidement كريم. يا rapidement. C'est bon. باتوا هنا. C'est bon هيا. سمحوا لي. روح سمعها بنتي سمعها. جاي خويا يديني. ايه خلاص. اسمو خوك en plein tournage، خوك يجي انا خدامين. هو m'assurer tournage، واش بيك هبلت؟ كيفاش assurer؟ عندي remplaçante انا دوكا باش تروحي انت. واش تدخل remplaçante؟ لازم تكملي خدمتك، لازم. هاي كملت خدمتي. مازال عندنا خدمه، assurer خدمتك après ساعه. ما فهمتش. ما كان لا خوك لا والو، انا ن tourner. انا راك tourner، ما فهمتش راك تهضر، معليش. كل اطراف يا اخر، كل اطراف يا اخر، دوك يجي يديك. جاي. C'est bon، شنو؟ شكون؟ جا اخويا. صح اخويا. ما وجدتيش روحك؟ لا راني واجدة، راني واجدة. وكيفاش نمشي نروح؟ هاهم حوايجي برك، استنى هذه الخدمة يليبيريوني. ورا ساكك ورا. ساكي وهنا استنى، قلت لك الخدمة يليبيريوني. ماشي يليبيريك، نمشي نروح خويا. يا خو تقدر تروح انا. علاش؟ شوف مع الشيخ. كيفاش مع الشيخ؟ شوف مع الشيخ. لا لازم نشاورو. ايه لازم، parce que الشيخ على بالك الشيوخ تاع الشعب. انا في maquillée خلاص، غير حبت تروح. الشيخ هو يروح. خلى لكم البركة ان شاء الله، بالبركة. كيف بصح هو يرميها ليك. يا خو انا في l'appel في التليفون قلت لها تقدري تروحي، الشيخ قال لها لازم تقعدي parce que لازم les retouches هذوك. واش من les retouches يا خويا؟ كمل. الشيخ احتار بين كذب مسؤول بلاطو وغضب اخ ال maquilleuse. هو يرميها للشيخ بصح. واش درنا شيخ؟ كيفاش؟ روح الله يسهل. الشيخ اللي بيراها تروح. اللي بيراها تروح. بصح هذا قلت لي ما نخليهاش تروح، لازم نكملوا. لازم تقابلني ديري les retouches. شوفي لا راني مليح، شوفي لا راني مليح. هذا وين قلت لي يا شيخ. اروح دقيقة دقيقة، ما تخلقش، دقيقة دقيقة. هذا وين كنت تقول لي يا شيخ. على بالي على بالي خلاص. C'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon، روح الله يسهل، روح الله يسهل، روح روح كيما جات جات. يبانوا bien، c'est pour ça قال assisté خويا ماكيلو انت باش يبان. تبعيني جيبي الصك. هيا روح خليها تروح. كيف ما حابش قال لك يا شيخ. هذا وين قلت لي. هكذا يا شيخ قاعد تفهموا على راسك. زمان كي يسمعوا الاذان يحبسوا لوطا. 5 minutes يا شيخ. 5 minutes راني رايح انايا، راني رايح. انا جيت بجاي انايا. يا شيخ تمسح بيا الموس دوكا، غير من قبل قلت لي نحب نبان مليح هكذا، مسحت بيا الموس. ايا دوك واش راح ندير انا؟ واش راح دير يا شيخ؟ الشيخ قال راك شاركت معنا في caméra cachée. يعطيك الصحة. Oui. الشيخ الحسناوي صاحب دعابة وروح فكاهة. صح شيخ. مازال مازال. على كل حال صحة رمضانكم، صحة فطوركم. نحيتوا على قلبي، الله ينحي قلوبكم ان شاء الله. كلختوني، الله يستركم من الجنة ان شاء الله. قولوا امين. امين. والله ما تدخلوها الجنة. الله يعافيك. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان دارو مهول ما رقدشي. La maquilleuse ما تعمها شلوندا جي سقسي هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوفو. صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ.